غير شكل، مع رياض كرم سهرة غير شكل، مع رياض كرم نجوم وفنانين، يا رب تبارك وتزيد. دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، ما تسمع رياض. رجع صوتك يا رياض يهدر بالليالي فرح وعيد، والدنيا بميت لون، صوتك ملوى الكون. دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، ما تسمع رياض. رجع صوتك يا رياض يهدر بالليالي فرح وعيد، والدنيا بميت لون، صوتك ملوى الكون. دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، ما تسمع رياض. سهرة غير شكل مع رياض كرم، سهرة غير شكل مع رياض كرم، نجوم وفنانين، يا رب تبارك وتزيد. دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، ما تسمع رياض. ست دلال، كيف السهرة معك؟ بعدنا مستمرين عندك بهالبيت الحلو. اهلا وسهلا فيكم، شرفتونا. عندك بيت بدك وين وبيت وين بالجبل؟ عندي بيت بالجبل بس ما رح اقول لك وين. ليه؟ ما نطلع على الجبل؟ انا ليه اطلع صيف؟ بخاف المعجبين يلحقوني لفوق، انا هربانه. انا حابب اعمل لقاء بالجبل تحت الصفصافه، تحت بقول لك بس ما رح اقولها. بتمنعيني اقول وين؟ ايه بقعد بس بقول بمكان ما، في مكان ما في لبنان. بس ما بنحط شيء ولا شيء بدل على المنطقة. أنا حدلك على المنطقة. ما رح خبر حدا وين، ما عم سجل. وشيلي يا سميرة شيلي يا مروبة الطويلة، وشيلي يا سميرة شيلي ويا مروبة الطويلة، قضيت العمر عند أهلي وباتي عنا هالليلة، وشيلي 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 وميلي وشيلي، وصلي الصبح وادعيلي، كل ما بغفى وكل ما بفوق بشوف حبابي بالقلوب، وكل ما بغفى وكل ما بفوق بشوف حبابي بالقلوب. ذكريات. ويا حبيبي الكلك ذوق، أنا دلال شمالي. ويا حبيبي الكلك ذوق، وأنا دلال شمالي، وكل ما بغفى وكل ما بفوق بشوف حبابي بالقلوب، وكل ما بغفى وكل ما بفوق بشوف حبابي بالقلوب. بعيد القلوب علي. ويا حبايبي الكلكن ذوق، أنا دلال شمالي. ويا حبايبي الكلكن ذوق، أنا دلال شمالي. الله الله. إلي ذكريات، مرة طلعت على اللقلوق ومفكر الطقس مثل هون، شو أكلت برد فوق، رجعت وطلعت لفوق دنقت لي اللابس مثل هون شو بلبس هون. حرام. أنا عرفنا المنطقة وين. ايه صرنا صورنا، كنت عم صور فوق مسلسل 2000 متر فوق. ايه ايه لا انا بشوف دعايات احيانا واشياء هيك، فاخذوني لفوق، فلبسوني هي العباية العربية شيء للسعودية او شيء، وبدك تعيشي بجو برد باللقلوق وانت شو مفرعه لابسه الدشداشه هيدي. شو قلبي شبق من البرد فوق. حلو اللقلوق بالصيف مش بالشتاء. هيدي الأغنية كتب لي إياها الله يرحمه، بس كمان بنحس لحنها شيلي شيلي، معروف هاللحن. هلا اللي أخذوه من أيامه، بس من صوتك مش معقول شو حلوة. كنت شقرة حلوة بتضوي فيها. طلعها من اليوتيوب. هلا غمقت شعري، كان شعري بلون شعر فاتن. على سيرة قصة الصبغة واللون، نجاح سلام عندها رأي بالموضوع، بتقول المرأة لازم تعمل شعرها بس تكبر بالعمر، لازم تعمل شعرها أشقر مش أسود، لأن الأسود بخطيرها أكثر وبيعتم لها وجهها، الأشقر بشبشبها وبيضويها، لأنه المطربات اللي بيكونوا ختيروا وعملوا شعرهم أسود بيصيروا بشعين. حق معها. ايه، فالاشقر دائما بشبشب وبيضوي الوجه. حق معها. هي بتنصح الفنانات يصبغوا اشقر مش اسود. نجاح مزوقة. ولأنها مزوقة بدنا نختم لقائنا بأم كلثوم اخر شيء، وبدنا نغني لنجاح قبل حول يا غنام بعد بصوتك كمان لا تتركه. فخلينا نسمع حول يا غنام ونرجع نختم بصوت فاتن شي طربي لأم كلثوم. بدنا نسمع صوتك. حولي يا غنام حولي بات الليلة هيك، حولي يا غنام حولي بات الليلة هيك، حولي يا غنام بالله شوف حبي وين، قولي يا غنام بالله شايف حبي. نورس يلا. حولي يا غنام حولي بات الليلة هيك، قولي يا غنام بالله شايف حبي فين، قولي يا غنام بالله شايف حبي فين. قلبي المحبوب بباله يجي لقيني، ماله يا غنام ماله ما بيوافيني، عاهدني المحبوب بباله يجي لقيني، ماله يا غنام ماله ما بيوافيني. يا زينة العربان الله بقسم بيدي، عغدير المي غادي غادي شفت الزين. حولي يا غنام حولي بات الليلة، عليها عليها بات الليلة. هيك مش أحسن على قولي يا غنام حولي بات الليلة، هيك أحسن. قولي يا غنام بالله شايف حبي وين، قولي يا غنام بالله شايف حبي وين. وين يا غزلان البر شارد غزالي، وين يا غزلان البر شارد غزالي، مين منكم يرضى علي ويريح بالي؟ يا وداني يا وديان ارسي لحالي لحالي، يا مجاهل يا غدران وين حبي وين؟ حولي يا غنام حولي بات الليلة. بالله شايفة حبي وين، قولي يا غنام بالله شايفة حبي وين. الله يصبر قلبي العاشق يا أخت العربان، الله يصبر قلبي العاشق يا أخت العربان، ويجمعك يا حبيب قلبي بجاه الرحمن، تحظي بيه ويحظى بيكي وتعيشوا بأمان. روحي الله يكون معاكي بلكي تلاقي الزين، حولي يا غنام حولي بات الليلة هين، قولي يا غنام بالله شايفة حبي وين، قولي يا غنام بالله شايفة حبي وين. تحية كبيرة للست نجاح سلام اللي كان لي حظ كبير اني اشوفها واعمل كثير لقاءات معها، ان شاء الله بتكون بصحة منيحة وتكون باحلى حال. وسبحان الله كل فنانة بصمت بشخصيته غنية، مثل ما انت بصمت لهجة قصرك، هي بصمت بحياتها حول يا غنام. بعدها لحد اليوم اذا بتطلع على المسرح قد ما تتهرب وتقول ما بدي غنيها، لا صار التاريخ. شو هي نشيدها الوطني، كل واحد عنده نشيده الوطني. على كل حال ببعث ايام يونس عندها نشيدها الوطني ابواب الناس، انت حضرتك عندك لهجة قصرك. ببعث لها بوسي حبيبة قلبي هذه، هي يعني هي من اللي بيقعدوا بالقلب. صح. وانا ما بنسى العشرة الحلوة وقت امها وبيها واختها نزوها، وسهراتنا الحلوة عندهم بالبيت، واجتماعات الصحفيين والإعلاميين يلي كنا نلتقى دايما عندهم. كل سهرات إعلامية وصحفية كانت يعني من أروع ما يكون. يعني حسينا الليلة عشنا جو السهر زمان بهالأغاني الطربية اللي سمعناها بأصواتكم. فعند انتهاء السهرة دايما بيقولوا نسمع شيء طربي، وكل اللي غنيناه طربي اليوم، ما في شيء ما غنيناه طربي. خليها فاتن تسمعنا شيء لأم كلثوم. بدك تختاري انت الأغنية عشان مهما يكون صعب بدك تغني. شو بدك تسمعي؟ شو بدك شو بدك تسمعي؟ أنت عمري. رجعوني عليك يا أيام اللي راحت. يعني بتبيني بالصورة. فاتن عرفت تضرب على الوتر الحساس، اختارت غنية فينا ما فينا لما نستسلم ونضرب. رجعوني يعني لأيام اللي راحوا، علمونا ندم على الماضي وجراحه. رجعوني عينيك لأيام اللي راحوا، علمونا ندم على الماضي وجراحه. اللي شفته قبل ما تشوفك عيني عمري ضايع يحسبوه ازاي عليا. اللي شفته قبل ما تشوفك عينيا، عمري ضايع ضايع يحسبوه ازاي عليا. انت عمري، انت عمري اللي ابتدى بنورك صباحه، اللي ابتدى بنورك صباحه، انت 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 عمري. قد ايه من عمري قبلك راح راح وعدى يا حبيبي، قد ايه من عمري راح ولا شاف القلب قبلك فرحة وحدة، ولا ده في الدنيا غير طعم الجراح. قد ايه من عمري قبلك راح راح وعدى يا حبيبي، قد ايه من عمري راح ولا شاف القلب قبلك فرحة وحدة، ولا ده في الدنيا غير طعم الجراح. ابتديت دلوقتي بس أحب عمري، ابتديت دلوقتي أخاف أخاف للعمر يجري. ابتديت دلوقتي بس أحب عمري، ابتديت دلوقتي أخاف أخاف للعمر يجري. كل فرحة اشتاقها من قبلك خالي، التقاها بنور عينيك قلبي وفكري. كل فرحة اشتاقها من قبلك خالي، التقاها بنور عينيك قلبي وفكري. يا حياة قلبي يا أغلى من حياتي، ليه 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 ما قابلنيش هواك يا حبيبي بدري. اللي شفته ده اللي شفته قبل ما تشوفك عينيا، عمري ضايع يحسبوه ازاي عليا. اللي شفته قبل ما تشوفك عينيا. اللي ابتدى بنورك صباحه، انت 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 عمري. برافو برافو. أكيد كان مسك الختام عبر أغنية أنت عمري. بتشكرك فاتن الصيداوي على هالصوت الحلو، شكل وصوت حلو. شكرا. يعني مش ناقصها شيء. اسم الله عليها. وبنوجه تحية لزوجها الرائع لؤي بركات. ست دلال، بالنهاية نحن بنشكرك كمان. أهلا وسهلا. كانت سهرة فعلا غير شكل بوجودك الحلو. نحن ما رح نرضى يكون آخر لقاء، رح نتمنى لقاءات دايما كل صيف وكل شتاء نشوفك برا. إن شاء الله تضل بخير. إن شاء الله تضل. بنتمنى لك العمر الطويل، وبنتمنى تضلك بهالصحة وبهالنشاط. شكرا. إن شاء الله ما نكون سهرناك كثير الليلة. يلا ماشي الحال، سهرتني. إذا كل اللي شاهدونا بتمنى لهم يقضوا كمان وقت حلو خلال هاللقاء ويسمعوا أحلى الأغاني اللي غنيناها الليلة. رح تضل أرشيف موجود. لقاء حلو كثير. حلو. هلا أنا اسمحوا لي إنه بهالسهرة الحلوة يلي استضفتكم فيها عندي بهالبيت المتواضع، وأنا بشكر الأستاذ رياض كرم لأنه فعلا أنا ما كنت متوقعة إنه هاللقاء يطلع حلو هيك بذوقك الحلو. بدي حيي لؤي بركات، هالفنان العظيم هيدا يلي أنا يعني حقيقة سعيدة جدا بهاللقاء، هو والأخت فاتن صيداوي، هالصوت العملاق. شجي. اسم الله عليك. تسلمي لي خالتي. الله يوفقك، أنا بتمنى لك هيك تلعلعي لأنه بتستاهلي. لا هي بتلعلع على طول. لا صوت حلو. بتلعلع بالبيت. تعلي عليك. كثير مشاكل. لا لا هذا لا أنا بريئة بريئة من هذا، من هذا الدم، هذا الصوت. لعلع بالغنى. ايه يعني معلش نقطة. لا أنا حقول لها شو النقطة. نحن بنفهمها على معنيين. لا لا بدك تحكي شو تلعلع، لا بتلعلع العالم كلها بدها تفكر إنه أنا والله لا بتلعلع صوتك عالي بالبيت. لا لا لا, لا. فاتن من النوع مثلا إذا تخانق أنا، إذا تخانق أنا مع بتغني هي وعم بتخانق. لا أيوه لا بتسبني بغنية. ما بتسبني مثلا بتواجهني. يعني إذا ضايقني بفوت وأنا عم بعمل اكل، انا عم بجلي، انا بغني حسيبك للزمن. الله. بغني اسال روحك، بغني بس تكون زعلانة بتغني له مثلا، بغني قصة الامس انا لن اعود اليك. يعني بتتفشفش يعني فيه. انا بفش قلبي بالغنى. ليه؟ لما بغني لو كون زعلانة لو شو ما كان برتاح لما بغني، لانه الغناء هو تعبير عن انفعالات. بس ما غنت لي جددت حبك ولا مرة. جددت حبك هيدي بدها، انت ما عم تجدده، شو اعمل لك؟ بدك تمضي عن جديد تجدد اتفاقية حب. وبرجع بكرر انه بتمنى هاللقاء يرضي جمهوري، وهيك جمهوري يرجع يقول دلال شمالي اهيك موجودة. موجودة وصوتها حلو وتدلعت اليوم هي وعم بتغني لأنه مهضوم. ووجهها حلو كمان، كله قريب للقلب. الله يخليكم يا رب. الله يديمك. إن شاء الله هاللقاءات بتدوم بيناتنا. إن شاء الله. لقاء حلو ومحبب، رح كثير من الناس يحضروه، ورح يكون في شيء جديد للست دلال على الانترنت خاصة، لأنه صار لهم زمان عم يحضروا شيء قديم، خلي يشوفوا شيء جديد، شوفوا طلتك الجديدة هلا. يعني اليوم عم نشوف ست دلال شمالي 2015 بشبابها بداية. بس شافوني بال 2014. بال 15 كان عندي لقاء بإذاعة الشرق بعمان. شكرا لكم، ومنلاقيكم دايما مع أكبر الفنانين. Bye bye. I'm sending you an SOS. I'm sending you an SOS. بدنا ناخذ صورة رياض. ايه. شكل، مع رياض كرم سهرة غير شكل، مع رياض كرم نجوم وفنانين، يا رب تبارك وتزيد. دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، ما تسمع رياض. رجع صوتك يا رياض يهدر بالليالي فرح وعيد، والدنيا بميت لون، صوتك ملوى الكون. دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، ما تسمع رياض. رجع صوتك يا رياض يهدر بالليالي فرح وعيد، والدنيا بميت لون، صوتك ملوى الكون. دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، ما تسمع رياض. سهرة غير شكل مع رياض كرم، سهرة غير شكل مع رياض كرم، نجوم وفنانين، يا رب تبارك وتزيد. دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، دخلك يا حبيبي ويا حبيبي، ما تسمع رياض. اكشن. AB.